بعد بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Bon، في الفيديو تاع اليوم راني حنوري لكم كيفاش تبروديو السربيته. بعد ما وريت لكم في الفيديو اللي فات كيفاش نرسمو لوغو، وهذاك اللوغو نديرو على السربيته كما راكم تشوفوا. هذه هي الخدمة تاع اللوغو كي درتها الخطرة الاولى كيما رسمتها، والخدمة تاعو جات شوية خفيفة، كاين فراغات ما يقولوا في الخدمة، كاين le vide، ما جاتش خدمة متقونه، كان لازم نعاود نزيد نشارجيه، نزيدو في الكثافة. وبعد ما زدتلو في الكثافة كيما راكم تشوفوا، هذه هي الخدمة اللي خدمت لي، جات شوية chargée على الاولى، جات باينة شوية على الاولى. بصح هذه خدمتها عادي، ما درت لها سربيته، ما درت لها la vaseline، ما درت لها حتى حاجة. و même شو الخدمة تاعها ما الكثافة مش ما تجيش بزاف باينة فيها. على هذه كما راكم تشوفوا هذا الكثافة تاعو جات ما يقولوا chargée، وجات الخدمة بزاف شابه. فهذا السربيته الثالثة درت لها بلاستيك من الفوق هكذا باش كما يقولوا البلاستيك يساعدنا باش يزيد الكثافة في الخدمة. كما راكم تشوفوا خدمة بزاف متقونه. دوك نولوا للماشينه نوري لكم كيفاش حتى نخدم سربيته. كما راكم تشوفوا السربيته باش نبروديوها، ندير السربيته ومن بعد من الفوق نزيد بلاستيك. استعملوا اي بلاستيك، كيما انا استعملت بلاستيك جا اللي جاو فيه سربيتات، تقدروا ديروا من الفوق. هكا ديروا البلاستيك فوق السربيته ومن بعد زيروا le cadre. ندير كيما ال motif هذا. كما راكم تشوفوا ال motif درتو بال bleu. Bon، بعد ما سجلتو درتو في الماشينه، درتلو la couleur هذه bleu de Prusse. كيما راه هنا البرة الاولى راهي مرقليه bleu de Prusse، انا ليها راكم تشوفوا درت خيط bleu nuit وكندير la machine تاخذ. ويا هنا في السربيته لازم يجي ال motif يجي في الكوانه، يجي هنا في الطرف. على هذه دنيت كما يقولوا سربيته للطرف تاع الكادر، وهنا le motif دنيتو للطرف. دير déverrouillage بعد تبدا الماشينه تخدم. هنا كيما راكم تشوفوا راهي تخدم في الغرزه تاع تاتامي. الماشينه حبست. هنا كيما راكم تشوفوا الخيط ما راهش هنا، كي نجبد ما راهش. هذيك الاخر السيلندر هذاك تاع هذه البكرة هذه تاع الحديد ما تضرش، صافي الخيط ما راهش داير عليها، على هذه la machine راه يتحبس. ونعاود نجوز الخيط على البكرة، شوفوا مليح. Normalement راه جايز عليها. مازالو ما عادش جايز عليها، نعيش الدور. نعاود نجوزو عليها. كي تعود الماشينه تحبس صافي عندها problème. Normalement دوكا راهي تدور. دوكا راهي تخدم، معناتها المشكل normalement تنحى خيط. راني شاده التليفون ما نقدرش نرولي الخيط، نكوبي ومن بعد نكمل. الخيط اللي ما راهش مواسي مليح. نعاود نبلاصي la canette، ما نقدرش راني شاده التليفون، نحبس ومن بعد نكمل. بعد ما بلاصيت la canette نعاود نرجعها للور كيما هذا، نستعمل هذا خاطرش مشات ال machine لقدام وما خدمتش، لازم نرجعها للور. رجعتها للور بزاف. هكا ولات لل A، استخدمنا حرف A. بعد ما كملت لنا الخدمة نحو الكادر، ومن بعد نشدو قبل نحو هذو الخيوط هذو اللي راهم مزيرين هذا البلاستيك، الخيوط ما قطعتهمش الماشينه هكذا. بعد نحو السربيته من الكادر، بعد نشدو نجبدو البلاستيك. سمحولي راني شاده التليفون مانتا راني نخدم، يدا تخدم ويدا شاد التليفون. كما راكم تشوفوا الخدمة جات بزاف شابه. نحو البلاستيك هذا هو ساهل bébé يتنحى، خدمة جات متقونه وجات شابه، خير من كي نخدموها ما نديرولهاش بلاستيك. هكا كي درنا لها البلاستيك الكثافة تبان كثر من كي ما ديرولهاش البلاستيك. هذه هي الطريقة باش الواحد يخدم سربيته. ولا كان عندكم اسئلة كتبوا لي في التعليقات، ما تنساوش ديروا abonner، ما تنساوش ديروا like. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.